عباد الله، السيله المسكينة ومفرقع الات والسلعه باقي ما وصلاتش. ايه، تفضلي لالا، اش كديري؟ لا، غتسقسيني واش غتفرجي؟ ثقتي راسك ولا شنو؟ السلعة راه ما معطلاش وراها جاية في الطريق، حتى يلاه 15 يوم باش تلونصات. دوك ال sourcing كيسحاب لهم حنا ما فاهمين والو، ولكن اليوم نفرقعوا هاد الرمانه. كيسدوا ال PC وكيقول لك حكا l'usine تعطل. شنو ما كيتعطلوش؟ شفتوا كيفاش كدوي؟ شفتوا البروده؟ مسكين كيسحاب ليه scaling هو تجري وتغوت. السلعة راه جاية وفي وقتها، ولا خصو اللي يفيقوا من الناس. واخا 15 يوم، ولكن راه السلة مفرقعه. ما نسمعكش، صافي صافي، لا لا لا. شوفي، بلا ما تبقاي تفلسفي عليا، كون خدم بال local sourcing كون راه كايسكيلي دابا بلا حتى شي retard. كي دايرة هكا دابا؟ واش ما بقيتش فيك؟ انا مسمومه. حتى كاع دابا الا بغينا نجيبو راه فات الفوت. انت غير confirmي ليا وفي 24 ساعة يكون عندك في ال warehouse. مساكن كيبقاو فيا، ولكن واخا هكاك انا راه حنينه.